مرحبا، أنا اسمي أنيس، أنا لبناني عايشين برات لبنان، نحن و group كبير من رفاقنا. قد ما فينا بنجرب ما ننسى لغتنا، بس وقت من التاني بتلاقي حاله الإنسان ما عم يحكي غير لغة غيره. بس نكون بالمول أو بس نكون بمحل تاني مسافرين بنسمع حدا عم يحكي عربي. أنا شخصيا بتذكر بيت جدي بالجبل، أنا من ضيعة قرنايل، و بتذكر هيدا الشعور إنه لبنان هو الأرض والعالم كله هو نجوم، ومهما برم الإنسان بده يرجع على أرضه، بده يرجع على بيته، وأهم شيء يضله رافع اسم بلده وين ما راح. هاي اللغة لغتنا بتعني الوطنية بالنسبة لإلي، أكيد لكل رفاقي كمان. ميرسي.